يا اخوان هذا نهر من البندورة، نهر حرفيا. لا توماتينا هو حدث سنوي بيصير في مدينة بونيول في إسبانيا. تقريبا 20,000 شخص بتجمعوا من حوالين العالم عشان يتطاوشوا بالبندورة. لقيت حالي محبوس بين ناس بتطاوشوا بالبندورة. شو اللي بيصير هون والله ما أنا عارف. لا يا إخوان هذا جنون. هذا أكثر مرة بحياتي بشوف ناس متجمعين بمكان واحد. شوفوا تحتي. مدينة بونيول في إسبانيا مدينة ما بيعرفها حدا إلا بيوم واحد من السنة، اللي هو آخر يوم أربعاء في كل شهر 8 بالسنة. ليش؟ لأنه بصير فيها حرب بندورة. تخيلوا 130 طن بندورة بيستخدموهم الناس بس عشان يتطاوشوا فيهم في هاي المدينة. وهذا الموضوع بلش في بداية القرن العشرين. صارت طوشة بين 2 مزارعين بيعيشوا في هاي المدينة بونيول، ومن هداك اليوم عجبتهم القصة. بعد ما خلصوا الحرب قال لك بدنا نعملها كل سنة، والموضوع كبر وكبر وكبر لصار ايفنت عالمي. بيجوا الناس من كل حوالين العالم عشان يلعبوا بالبندورة ويرموها على بعض. أول شي بتجمع الناس في كل مدن إسبانيا، في أماكن جمعوا فيها، بتاخدهم باصات بيجيبوهم على قرية بونيول عشان ييجوا على هذا الإيفنت. شوفوا يا إخوان كل الأبنية هون مغطية بالبلاستيك عشان البندورة ما تخربش المباني، عشان يعطوا الناس حريتهم لما بدهم يلعبوا بالبندورة وما حد يتضايق إنه يخرب المبنى تبعه. اشتريت نظارات وهذا الإشي البلاستيك عشان أغطي حالي من البندورة. الله يستر. هذا ضروريات حرب الطماطم. يعطيكم العافية. بسم الله. يلا بتجمعوا كل 20,000 الشخص الجايين في شارع تقريبا طوله 500 متر فقط، وبيستنوا الشاحنات اللي حاملة البندورة انها تيجي. في هذا الوقت الساعة 10 الصبح بالضبط بيبدأ ايفنت غريب جدا. بيكون في عمود مغطى كلياته بدهنة من نوع معين، ما بعرف شو هي بالضبط، يمكن دهن لحم، دهن خنزير، مش عارف. بيعبوا عمود خشبي كامل بهاي الدهنة وبحطوه في نص الساحة، وبتحدوا الناس انه يتسلقوا هذا العمود ويجيبوا قطعة لحم معلقة فوق. لكن بعد ساعتين من بداية الايفنت الساعة 12 في 6 شاحنات بيجوا محملين ب 130 طن من البندورة. يكون عليهم ناس من أهل المدينة، فقط مسموح لأهل المدينة إنه يكونوا على الشاحن نفسها، وبيصيروا يرموا البندورة على الناس. وهيك بيبدأ حرب البندورة. انتم متخيلين 20,000 بني آدم عاقل راشد بالغ موجودين في هدول 500 متر وبتطاوشوا بالبندورة لمدة ساعتين. فيعني من أغرب الشغلات اللي بشوفها بحياتي. لكن قبل ما نكمل في سؤال مهم، من وين بتيجي هاي البندورة؟ وهل توماتينا فعلا إهدار للطعام؟ اسمعوا النقطة منيح واحكوا لي آرائكم بالتعليقات. بداية لازم تعرفوا انه البندورة اللي بيستخدموها في توماتينا هي بندورة مزروعة خصيصا لهذا الايفنت، يعني في اراضي مخصصة لهذا الموضوع وما بيشتروها من سوق الخضار. وثانيا هاي البندورة فعليا غير صالحة للأكل، جودتها جدا قليلة. How does the tomato taste? Terrible. ولما توصل هاي البندورة على مدينة بنيول بالعادة بتكون اغلبها معفنة اصلا، فيعني فعلا غير صالحة للأكل. صراحة رأيي الشخصي بهذا الموضوع بعيدا عن موضوع إهدار الطعام إنه في كتير ناس حوالين العالم ما عندهم أكل، ولما يشوفوا هذا الإيفنت على الإنترنت فعليا إحنا ما عم نكون بنحس فيهم. وعشان هيك بعتبر بنسبة كبيرة إنه هذا الشيء غلط بهذا الإيفنت، غير موضوع إهدار الطعام لأنه عندهم شوية مبررات ما بعرف، يمكن بعضكم يشوف صح يمكن بعضكم يشوف غلط. وإنما لما يعملوا هذا الإيفنت ويفرجوا كل العالم إنه عم يهدروا هاي البندورة فبحس إنه شوي عيب. المهم خلينا نرجع على الايفنت. بداية الايفنت انا كنت في المبنى تبع البلدية مع الصحافة بس بصور من فوق، بعدين نزلت مع الناس اشوف كيف الوضع بالضبط في الشارع وهم بتطاوشوا بالبندورة. بالنسبة للقواعد في توماتينا ما فيش قواعد كثير، تقدر تعمل بدك اياه، فقط قاعدتين اللي هم اهم اشي
إنه لما تروح لا تاخذ معك إشي جامد اللي ممكن ترميه على الناس، ما حيدخلوه معك. هاي هون منطقة الخطر، هون برشوا على الكل مي. وكمان لا تمسك حدا من بلوزته وتسحبه فتمزع البلوزة، يعني منطقيا مش مسموح. وتاني شغلة اللي هي قبل ما ترمي أي حبة بندورة لازم تمسكها بإيدك تفغصها بعدين ترميها على حدا، لأنه إذا ما فغصتها ممكن تأذي البني آدم اللي بترمي عليه البندورة، فأحسن ترميها وهي مفغوصة. بتعرفوا زي الجماعة اللي بيكون بيلعب بالثلج بيروح بحط حجرة في نص الثلجة وبسلخها براس واحد، لا هذا مش مسموح. نهاية الحرب الساعة 2 بالضبط بتكون أنهار البندورة تجري في الشارع هذا اللي 500 متر. بيكون الناس كلهم معبيين من فوق لتحت بالبندورة، كل حدا مقرف بالشعر بالجسم بكل مكان. في قريب من هون نهر رح نروح نتحمم فيه عشان ننظف حالنا. شوف كل اللي نازلين وسخين، كلياتنا بندورة، وكل اللي راجعين نضاف، فمنطقيا إنه النهر لتحت. يلا توصل هناك ممتع جدا، في كتير ناس، بيكون اجواء حلوه، فكل اللي موجودين في لاتوماتينا بيروحوا على هاي البركه عشان ينظفوا حالهم. بعد ما يخلص الايفنت خلال عده ساعات اهل المدينه كلهم بيتجمعوا عشان ينظفوا المدينه، وبترجع كانه ما صار ولا اشي فيها. اشي رهيب كيف كل اهل المدينه بتعاونوا مع بعض عشان ينجحوا هذا الايفنت. فهذا كان ايفنت لاتوماتينا. احكوا لي رايكم بالتعليقات باللي شفتوه بهذا الايفنت الغريب، عجبكم ما عجبكم، شو رايكم فيه؟ تعليقات. لا تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب، وكثر الله اسفاركم. بنشوفكم برحله قادمه، وسلام. للامانه البندوره طعمها بيخزي، طعمها كتير مر وهيك. البندوره اوف.